مش عارفة شو بدي أحكي، انهلكت، جنني. بضل يصرخ على الأولاد، لما أحكي له بكفي بحكي لأولادي وأنا حر وهيك بدي أربيهم. لما بصرخ بصير خايفة على حالي وعلى أولادي. مرة ضربني وما طلعتش من البيت لأسبوع لحد ما عيني بطلت زرقاء، ما بده الناس تعرف. منيح إذا إجت على هيك. جد أنا متضايقة. أهلي بيحكوا لي اصبري، بضل جوزك وأبو أولادك وبلاش فضايح. أما أنا فالله لا يردني. مش عارفة شو أسوي، مشان الله انصحني، احكي لي شو أسوي. أبا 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 أبا. سوا رح تسمعك.